اللهم إني أسألك أن تجعل ما وهبتنا مما نحب معونة لنا على ما تحب، وما زويت عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب. اللهم لا تجعل أنسنا إلا بك، ولا حاجتنا إلا إليك، ولا رغبتنا إلا في ثوابك والجنة. اللهم أنت القوي، فأعنا بقوتك لنأخذ ما آتيتنا بقوة. وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد.